مشاو شكاو بيا للتقاعد بان انا عامله النصب والاحتيال في الحبس ب20 عام او 10 سنين، يعلم الله. شرعية لقضاء التوثيق. عدد الموتى والورثه فاش دخل مفيد كراجات الفوق في البطانة والديور اللي ما محفظينش باهم. انا نعيمه البزيوي ربيبي، عامل محامي واحد. انا هاد البلاد عملت فيها المحاميات ومحاميين بزاف، وحتى واحد كيقبطوا لي حقي. كنعطيهم الوثائق وكيقبطوا لي حقي، وكان نكون صافي فائزه نقبط حقي انا وولدي، وفي الاخر كيتقلبوا عليا. ملي كنشوف كنبقى ماشية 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 ماشيه، كيقولوا لي حقا ولا بغيتي الملك ديالك هاك، عاود وسير لشي بلاصه. مشيت عاوتاني محاميات ومشيت المحاميين، ما خليت جوج ديال المحاميين اللي عباو مني فلوس صحيحه صحيحه، وما جوج، والاخرين اللي كيعبي 60 20 100، هادو كيعبيو هكذا هكذا هكذا، ولا ما جبرتش الحق اللي وصلني للقضاة. كنوصل للقضاة كيعطيوني حقي، القضاة كيعطيوني حقي. كنعرف نهضر مع القضاة احسن ما يهضروا عليا هذوك المحاميين. في الاول كانوا كيدافعوا عليا وكيهضروا عليا، ولكن في الاخر كندافع على راسي وكنهضر على راسي. داك المحامي او المحاميه اللي مخرجه انا كيبقاو ساكتين وقابطين الملك في يديهم. انا فرعت هذا الباب ودخلت لهاد الدار، لهاد ال garçonnière، عايشه فيها وما رحمينيش. قال لي حنا كون جبرناك ما تعيش حتى في الكوزينة. انا كون يحسب لي هذا الربيب غيصدق لي هكذا ما نتفاهمش معاه النهار الاول، ما نبيعش معاه الفيلا. بعت معاه الفيلا وكان الوليد صغيور عنده عامين، وقال لي نعيمه عندنا الكريديات وعندنا هذا، خصنا نخلصوا الضرائب والكريديات وهادي وهادي، وتفاهم معانا. قلت له حتى نتوما تفاهموا معايا مع خاكم، نعملوا له وريقات، وهذا راه عنده وراق ووثائقه. وهذا قال لي يا نعيمه غير يكبر هذا الولد ويعمل 18 عام او 19 عام راه حنا غادي نردوا عليه كلنا، انت غترد عليه وحنا غنردوا عليه. ودخلوا لي بواحد اللطافه بواحد الحنان، حتى قلت هاد الناس راهم مزيانين. انا ما نويتش بان غنوصل معاهم لهاد الشيء. لو كون يحسب لي انا ماشي يشرشبوني ويعذبوني بحال هكذا، كرة ما نبيعش الفيلا، واخا نبقى كنسعى في الديور او داك الساعة نفرع هاد الباب وندخل، وأنا ما يحسبليش ماشي يشرشبوني. انا المحامين ضيعوا لي وقتي، ما كاين غير المحامي اللي كيضيع لي 4 سنين، ما كان غير المحامي اللي كيضيع لي 6 سنين و5 سنين، ما كنجبروش في يدي، كيكون ديالي وتاعي. والمحاميات قالوا لي عمل العيالات يحنوا فيك، جبرتهم حتى هما نفس المشكل. علاش؟ حيت انا في هذه البلاد بوحدي، ما معايا خاي، ما معايا با، ما معايا حتى شي واحد، شي راجل اللي يكون في جنبي يهيب على هاد الناس ويعرفوا بان في جنبي شي راجل، ما كاينش. انا بوحدي مراة، ما عندي حتى حد في هاد البلاد، ما كنعرف حتى شي حد في هاد البلاد، ما عندي لا جيران ولا صحابات ولا صحاب ولا حتى حد، حتى عائلتي اللي تحن فيا ما كايناش في هاد البلاد. انا كنعيش في صفرو، عائلتي صفريويين، ولكن انا في هاد البلاد غريبة، ما عندي حتى حد. ملي فرعت هاد الباب ودخلت مشاو دعاوني باش نخرج، وقال لهم القاضي لا ما تخرجش، ما عندها فين تلاح يا ولاد، انت عايش في الفيلا وبخير عليك وما خصك حتى خير، تشرد هاد المراة وهاد الولد. لا، ما كانش اللي خرجها من ديك الدار. بقيت جالسة في هاد الدار واخا راشيه ورايبه. وفي الاخر ملي خرجوا مالي الفندق بداو كيتقبوا الكيران الحيوط وكيخرجوا عندي. ها انا كنصلح، وغير هاد الاصلاح باش نشد هاد التقابل وهاد الشيء طاح عليا بالثمن وما كانش اللي يعطيني. جبرت غير اختي اللي حنت فيا اللي كتعطيني باش نشد هاد الشيء وباش نصوب. ولكن كيقولوا لي الناس الا مشيتي صلحتي هاد الدار ولا راه ربيبك غايديها لك شحال ما بقيتي وغتخرج منها، راه كيعطي عليا رشوة رشوة بزاف. عييت. قال اختو، مشيت عند واحد اختو شوية فيها المحنة وقلت لها حن عليا راني ها كاين ها كاين ها كاين. النهار الاول حتى انا تفاهمت معاكم، راه الدنيا ما دايماش، راه شحال ما بقينا ماشي نموتوا، راه حرام عليكم، تفاهموا معايا حتى انا نصبغ هاد الدار ونصوبها وعطوني حقي وحق ولدي. كيقولوا لي داك الولد ماشي ديالنا، قلت لهم الا ماشي ديالكم انا نعمل معاكم l'ADN بان ولدكم ومتاعكم وناكرينهم، حتى انا كنتي وناكريني، ولكن ملي عرفتيوني بوراقي وبوثائقي. ما جبرتيوش منين تفلتوا مني. انا كنقول حسبي الله ونعم الوكيل فيكم. لا ما قابلين حتى حاجه. هادو ما كيعرفوا لا دين لا والو. هذا كيقول لك بان هذا الولد ماشي خانه، ماشي خانه. انا ولا حبيتي انت نحقك، اجي تفاهم معايا، نعطيك انت حقك بوحدك ونتفاهم. ولكن باش تقول لي خال، انتوا هذاك عارفين خاكم، انا كنت مع باكم وراكم كتعرفوا معترفين به ومعترفه به الدوله، وعندي تصاور وعندي الوثائق والكواغط. بلي غتهربوا مني فين ماشي تهربوا مني؟ وانا بحقي وبالقانون ديالي. انا كنعيط لمحمد السادس يوقف معايا، الله يرحم باه ويرحم الدولة العربية، يرحمهم كلهم، ويوقف معاه وربي يشافيه ويعافيه ويشوف فيه، يشوف فيا. انا عييت، رانا بوحدي. شوف فيا محمد السادس، الله يرحم والديك، شوف فيا، انا عييت، عييت بزاف. باقي عند المحامين، كيخليوه مرقد عندهم الملك ديالها دائما. اخر محامي عملت من العائله، اخر محامي عملت من العائلة باش يرحمني ويحن فيا، كيجي لاختي مراتو، خت مرات ولد اختي، وقلت ماشي يحن فيا، وقف معايا وقال لي كواغطك نعيمه في يد امنه امنين وما تخافش، انا غنوقف جنبك. ضيع لي 4 سنين، 4 سنين مشات، ما عمر داك السيد كيهضر معايا في شي تليفون، ما عمرو كيقول لي اجي، ما عمرو كيقول لي حضر في شي محكمه. حاضره واحد الجلسة الاخريه هذيك، عطاني واحد الاستاذة باقا صغيرة ماشي عامله الملك هكذا، هو المحامي ديالو كيهضر وانا بوحدي. كان قلت له هضر، قالت لي اه حتى الولد ما عارفه سميتو. يعني حتى هاد السيد غير لعب بيا، 4 سنين ضيع عليه هباء منثورا، وبلا اللي ضيعوا لي 6 سنين و5 سنين حيت ما عنديش راجل في جنبي، ما عندي لا حنين لا رحيم، بوحدي. عطيت الفلوس، قالت لي محاميه عطيني 3 د المليون، قلت لها هكا هي دي، وديك الساعة عندي فلوس الفيلا، قلت لها هكا اختي ها هي، وقف جنبي ربيبي، ماشي يعطيك 40 او 60، انا نعطيك ثلاثه، ونهار نقبض حقي راني ما نخيبكش، وقف في جنبي، راه ما عندي تحت. وكيقولوا لي واخا، كيحبوا يحنوا فيا، ولكن والو. محاميه الثانية حتى هي عبات مني 2.5 المليون، قالت لي انا غنوقف معاك ونجتهد ومفيد يتيم وغنوقف جنبه وغادي نرد لهم تاعو اصلو. ساعة ما جبرتهمش. انا كنقول لهم وصلوني غير للقضاء، ما كيحبوش يوصلوني للقضاء. انا المحامين كيلعبوا بيا الكره برا، ما مدخلينيش لعند القضاء، ما خلاونيش. انا القاضي لا دخلت لعنده وشكيت له كتنزل في قلبه رحمه، ولكن المحامين ما في قلبهمش الرحمه، ما كيرحمونيش. عباوني فلوسي، شردوني، خلاوني على القص. بعت الزرابي، بعت الطابلويات، بعت الحوايج، بعت الطلامط، ما خليت ما بعت. صافي تهديت. محمد السادس حن فيا، انا مزوجه بك، حن فيا، انا وهاد الولد بوحدنا في هاد البلاد غرباء. حن فيا، راني غريبة في هاد البلاد، انا غريبه، ما عندي حد. محمد السادس راه قلبك حنين، راه قلبك حنين، حن فيا، الله يرحم والديك. حنا ولدي عيينا، ما خلينا، جميع الابواب طرقناهم، وها هما داو التصاور ديال الحاج الله يرحمه، وها هما داو التصاور ديالو مع الوليد فاش خرجوا، وها هما دو الوثائق. هاك. ديالها، هاك وقت ديالها. عندي الوثائق، عندي كل شيء. ها هما دو الوثائق، ها هو فاش عمل الوليد الاسبوع ديالو، ها هو ولدي، ها هو هذا هنايا، هاك وقت ديالو ديال يعني كلشي رسمي كاين، كلشي رسمي. كلشي هما ديال الوراق كلهم، اللي بغى شي حاجة في الوراق وفي هذا كلشي موجود. كلشي عندي. حتى حاجة غير ما ضايعة. يوصلوني عند القضاة. غير يوصلوها. غير يوصلوني وحنا عند القضاة. كنطلبوا اولدي، كنطلبوا من جلاله الملك يوقف معنا، الله يوقف معاه، الله يشافيه ويعافيه، الله يجعل سيدي ربي يوقف معاه، الله يجعل سيدي ربي يحيدو حتى هو من المرض ومن التماره ومن حنا حتى هو ويولي بخير وعلى خير، بجاه الله والنبي رسول الله والصلاة ودي كنصلي والدين والقران. الله يجعل سيدي ربي يشوف محلنا، يشوف، ما عندنا حد، ما عندنا حتى شي واحد، وهو كيعطي الفلوس، عنده الفلوس طايقه، حنا ما عندنا فلوس. حنا لا تغدينا ما كنتعشاوش، ولا تعشينا ما كنتغداوش. علاش؟ بعت اختي كلشي، بعت ذهبها، بعت ال meuble ديال دي كان عندها، ما خلات حتى شي حاجة ما خلاتها. دابا سيدي بقينا على البلاطه، دابا ما بقى لا اقسم لك بالله يا كون يحسب لي باش كي نوصل معاه لهذا الشيء يا ما نتفاهم معاه. اقسم لك بالله يا ما نبيع شي فيلا، ما الديور اللي ما محفظينش عباهم مشاو، الفيرمات عباهم مشاو، كلشي كلشي. الراجل اللي ما كيقولش ان شاء الله وما كيعرفش الله وما كيعرف حتى شي حاجة د الاسلام، لو كانت في قلبه الرحمة كيف حنيت فيهم وبعنا الفيلا وباعوها بال noir وعطاوني اللي يحبوا وقلت لهم مرحبا وما كاين مشكل. حسبت راسي ماشي انا مرات باهم، انا حسبت راسي بحال وحده منهم، وفي الاخر غدروني غدروني وعملوا لي بحال الدياب كلاوني. وكيقول لها دابا المشكل، كيقول لها سير جري طوالك. الا انت هنا كتمشي للمحامين راه كتصدع راسك بالفلوس، راه حنا كندوروا معاهم تدويره صحيحه باش كيلغيو كلشي. ايوا قالت فين نمشي؟ قلنا لا، حنا كنعرفوا جلاله الملك.